بعد هزيمتهم الساحقة في معركة حطين، سعى الصليبيون إلى الثأر من المسلمين واسترداد جزء من الأراضي الإسلامية التي فقدوها على يد صلاح الدين الأيوبي. لذا خرجت من ألمانيا حملة صليبية جديدة، وبالرغم من وفاة قائدهم تابع بعضهم المسير نحو عكا لحصارها. فكيف سيواجه صلاح الدين تلك الحملة؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنسدل الستار على حكاية واحدة من أهم الشخصيات التي عرفها التاريخ الإسلامي بعد أن نجح في استرداد بيت المقدس من أيدي الصليبيين طوال عقود طويلة. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. ما إن علم صلاح الدين بخروج الحملة الألمانية من أوروبا حتى أرسل إلى الخليفة العباسي يطلب منه المدد في الوقت الذي أخذ يستنفر فيه الناس لمقاومة الصليبيين، فخرج المسلمون لمواجهة الألمان وكبدوهم الكثير من الخسائر، غير أن الباقية منهم تمكنوا من الوصول إلى عكا لمحاصرتها. في نفس الوقت كان الصليبيون المتجمعون في سور بقيادة كونراد دي مونتيفارت قد وصلتهم الكثير من الإمدادات من السلاح والرجال لمواجهة صلاح الدين، كما انضم إليهم الملك جايلو زيجنان ملك بيت المقدس الذي أطلق صلاح الدين سراحه بعد معركة حطين. وهكذا قرروا الخروج من سور والتوجه إلى عكا لحصارها عام 85 و500 للهجرة. لم يكن صلاح الدين غافلاً عن مقصد الصليبيين في حصار عكا، فأسرع بإصدار الأوامر بتحصين عكا وتزويدها بالمؤن والأسلحة، كما عقد للعدو كمائن في الطريق تتخطفهم على حين غرة. غير أن الصليبيين تمكنوا في النهاية من الوصول إلى عكا ومحاصرتها بأعداد كبيرة، وبدأت المعارك سجالاً بين الطرفين لتستمر عامين كاملين قبل أن يحدث ما قلب الأمور رأساً على عقب. اشتد الحصار على المسلمين في عكا، وأخذت الأوضاع تزداد سوءاً، فكلما دمروا كتيبة للصليبيين كانت أوروبا ترسل المزيد من الكتائب المزودة بمختلف الأسلحة والمؤن، في حين كانت الإمدادات التي يرسلها صلاح الدين إلى المسلمين المحاصرين تصل بصعوبة بالغة نظراً للحصار الصليبي المحكم لمدينة عكا. وفي تلك الظروف العصيبة وصل إلى الشرق الإسلامي اثنين من أقوى ملوك أوروبا، هما الملك فيليب أغسطس ملك فرنسا والملك البريطاني ريتشارد قلب الأسد، لتنقلب الكفة لصالح الصليبيين الذين ارتفعت روحهم المعنوية بمجيء هذا المدد الهائل، وكثفوا من هجماتهم على عكا. وبالرغم من ذلك فقد صمد المسلمون صموداً عظيماً، الأمر الذي دفع ريتشارد قلب الأسد إلى طلب المفاوضات مع صلاح الدين. تقرر بالفعل وقف القتال مدة 3 أيام تمهيداً لاجتماع القادة، غير أن الملكين البريطاني والفرنسي قد سقطا مريضين فجأة، فعاد الصليبيون إلى القتال الذي ازداد شراسة وضراوة. كان المسلمون في عكا قد بلغ منهم التعب مبلغه، وبدا واضحا أن عكا ستسقط عاجلا أم آجلا بعد أن تهدم جزء من سور المدينة وتخلخل جزء آخر. فذهب القائد سيف الدين علي المشطوب إلى الصليبيين ليقابل الملك الفرنسي عارضا عليه تسليم المدينة مقابل أن يعطوهم الأمان، غير أن الصليبيين رفضوا تنفيذ مطلبه مصرين على الفتك بالمسلمين. وإزاء هذا التعنت الصليبي قرر المسلمون مواصلة الجهاد حتى الموت، وتعهدوا على عدم تسليم المدينة ما داموا أحياء. غير أن سيف الدين عاد مجددا إلى الصليبيين للتفاوض معهم حرصا على دماء المسلمين، فاتفق معهم على تسليم المدينة مقابل أن يعطوهم الأمان على أن يدفع فدية قدرها 200,000 دينار، وأن يردوا لهم 500 أسير، وأن يعيد إليهم صليب الصلبوت الذي أخذه صلاح الدين منهم في معركة حطين، فضلا عن دفع مبلغ من المال لكونراد دي مونتيفارت أمير سور. عندئذ وافق الصليبيون ظاهريا على ذلك، وهم يضمرون في أنفسهم غير ذلك. بخلاف المسلمين لم يلتزم الصليبيون بالعهد الذي قطعوه مع المسلمين، فما إن دخلوا إلى المدينة حتى غدروا بمن فيها من المسلمين، كما جمع ريتشارد قلب الأسد أسرى المسلمين الذين كان عددهم قرابة 3000 أسير، وأوثقهم بالحبال ثم أعدمهم جميعا.
بعد استيلائهم على عكا، خرج الصليبيون بقيادة ريتشارد قلب الأسد لاسترداد بيت المقدس، غير أنهم اصطدموا بجيش صلاح الدين في أرسوف، واستطاع المسلمون دحر الصليبيين وإجبارهم على التراجع، فتوجه الصليبيون إلى يافا واستولوا عليها وشرعوا في بناء استحكاماتها، فأسرع المسلمون بتخريب عسقلان قبل أن يستولي عليها العدو في طريقهم إلى بيت المقدس، غير أن ريتشارد قلب الأسد أعاد تعميرها وتحصينها، كما استولى على بعض المدن والحصون في الطريق إلى القدس، ليصبح الطريق مفتوحا أمامه إلى بيت المقدس. كان ريتشارد قلب الأسد يحسب لصلاح الدين ألف حساب، كما علم بأمر الاستحكامات والاستعدادات التي اتخذها المسلمون لمنع الصليبيين من الاستيلاء على بيت المقدس، فأرسل إلى صلاح الدين يفاوضه بشأن بيت المقدس، وتعثرت المفاوضات أكثر من مرة بسبب إصرار الصليبيين على استرداد جميع البلدان التي فتحها صلاح الدين، أي أن تعود الأحوال إلى ما كانت عليه قبل معركة حطين، وهذا ما رفضه صلاح الدين. وهكذا استمرت المفاوضات إلى أن اتفق الفريقان أخيراً عام 88 و500 للهجرة على ما يلي: أولاً، أن يكون للصليبيين المنطقة الساحلية من صور شمالاً إلى يافا جنوباً بما فيها قيسارية وحيفا وأرسوف. ثانياً، أن تكون عسقلان بأيدي المسلمين على أن يجري تخريبها. ثالثاً، يتقاسم المسلمون والصليبيون اللد والرمل مناصفة. رابعاً، يحق للمسيحيين زيارة بيت المقدس بحرية. خامساً، للمسلمين والمسيحيين الحق في أن يجتاز كل فريق منهم بلاد الفريق الآخر. سادساً، مدة المعاهدة 3 سنوات و3 أشهر. واشترط صلاح الدين دخول بلاد الحشيشية في الصلح، أي أن المناطق التي يسيطر عليها هؤلاء تعد جزءاً من المناطق الإسلامية التي شملتها المعاهدة. وفي المقابل اشترط ريتشارد قلب الأسد دخول كل من صاحب أنطاكية وطرابلس في المعاهدة بحسب ما ذكر المؤرخ الصلابي. وهكذا عاد ريتشارد قلب الأسد إلى بلاده أخيراً، بعد أن فشلت الحملة الصليبية تلك في تحقيق هدفها باسترداد بيت المقدس. بعد أن انتهت المعارك بينه وبين الصليبيين أخيراً، عاد صلاح الدين الأيوبي إلى دمشق ليقيم فيها، لكنه لم ينعم بانتصاراته طويلاً، فقد غشيته الحمى واشتد عليه المرض ليسلم الروح إلى بارئه في 27 من صفر عام 89 و500 للهجرة، بعد أن وضع بداية النهاية للوجود الصليبي في الشرق الإسلامي. وبالرغم من انشغاله بالقتال ضد الصليبيين وتحرير البلاد الإسلامية من أيديهم، لم يغفل السلطان صلاح الدين عن رعيته، بل عمل على إقامة العدل بينهم، كما حرص على بناء دولة قوية، فأجرى الكثير من الإصلاحات السياسية والإدارية والاجتماعية والاقتصادية والدينية، وأقام المدارس والمشافي والكثير من المرافق، كما اهتم بالزراعة والصناعة والتجارة كذلك. ومن ثم لا عجب أن تعيش الدولة في عهده في بحبوحة من العيش، فكان صلاح الدين من هؤلاء القادة الذين جمعوا بين الحنكة السياسية والمهارة العسكرية الفذة في مزيج قلما يتوفر في شخصية واحدة. وهكذا انتهت سيرة القائد صلاح الدين الأيوبي، الذي حاز على إعجاب واحترام الشرق والغرب على حد سواء بفضل رصيده الأخلاقي العالي، والذي أذهل الأعداء قبل الأصدقاء. فبالرغم من أنه قد كبدهم خسائر فادحة، إلا أن الروايات الصليبية بحسب ما ورد في مجلة إيكونوميست قد حفلت بذكر ما عرف عنه من الرحمة والكرم الذي تمتع به زوار بلاطه من المسيحيين مثلهم مثل المسلمين، وفوق كل ذلك ما أبداه من آداب وفضائل. فبالرغم من تدنيس الصليبيين للمسجد الأقصى، ثالث أقدس مسجد في الإسلام، وجعله اسطبلات لخيولهم، فإن صلاح الدين الأيوبي حمى دور العبادة المسيحية، بما في ذلك كنيسة القيامة ومستشفى فرسان القديس يوحنا، كما أنه دفع فدية امرأة مسيحية ليحررها من أسيرها، وتخلى عن كثير من الثروات التي اغتنمها وأعاد توزيعها في كرم. ولا عجب في ذلك، فقد كان صلاح الدين فارسا حقيقيا ومقاتلا نبيلا.